صباح الخير البنات، صباح النور. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وتلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. شوفوا نهار كي راه شباب، بديت نهاري بسم الله على بركة الله. البنات اليوم vlog فيه كالعادة يومين ولا 3 ايام. غادي نولي في هاد الايام بالذات غادي نولي نطلع لكم كل يومين 3 ايام هكا، ماشي كل يوم كيما عودتكم البنات، لاني مانيش دايما هنا كيما دروك، لانه الزوج خطر تسمى obligé نروح لدارنا. يعني غير باش تفهموني علاش ما رانيش نطلع لكم وكيفاش راني نروح لدارنا بزاف. المهم بديت نهاري كما شفتوا البنات، راني طليت درت على الحالة على الدار كاع خملت. هنا لحد الان ما كاش على بالي بلي راني رايحة لدارنا. نضت الصباح زعما قلت ندير اليوم، جات في خاطري مرقه بطاطا هكا، مرقه صفرة. قلت ندير غير هاد زوج حبات تاع بطاطا مع هذيك النص حبه تاع بصله. كيما راكم تشوفوا غير قطعت البصله وتاني قطعت البطاطا تاعي ودرت les épices. بصح يا شيرات يعني كيما درتها كيما قصتها، بطاطا مرة ما تنتكلش. شوفوا انا كيما راكم تشوفوا هنا درت ça y est باينه، درت غير بصله وبطاطا les épices ودرت حبه جامبو دوك نبلع عليها. من بعد حليت بعد ما طابت دقت غير la sauce باش نشوف على الملح البنات. la sauce وجاتني مرة، يعني ماشي حتى البطاطا زعما مرة، même كي قليناها من بعد وجات مرة بزاف. هذه بطاطا ما زرقاء ما والو، ما على باليش ال problème تاعها شوالا. المهم يعني كيما طيبتها كيما قصتها البنات، يعني الله غالب، نعمة ربي وانا ما نبغيش نقيس الماكلة، بصح جاتني مرة مرة رهج ما تتكلش. قصتها direct البنات. فطرت انا وسارة غير قليت بيض انا وسارة والفرماج وكلينا، هذا مكان. هنايا بعد ما كملت غسلت الماعين، درت على الحالة كاع قبل الماعين، غسلت ال potager كاع، السلل تاع الماعين درت على الحالة كاع كيما دارت، ورحت نغسل في ماعيني. هنا ça y est كنت بعد قليت البيض وكليناه ودرت الماعين غسلتهم كاع. غسلت هذه تاع les épices تاني تتعسل كل نهار يومين نغسلها. ونفس الشيء درت تاني الكرسي تاع ساره غسلتها لها، عطيتها تاكل فيه البيض مرغداته والفرماج راكو عارفين. هنايا رحت رقدت ساره غير شوية كسرتها ماشي بزاف، ورحت نوجد في فاليستي. هنا بعدا وين قال لي يلاه نروحوا للدار، يعني اول حاجة وجدتها les couches هادو اللي خاف زعما نوقع في ال manque فيهم، les couches les lingettes تاعها الدواء. انا جيت نوريكم هادو ماما شراتهم لها، هبلوني من كثرة اللي عجبوني ما بغيتش نديرهم لها دروك، déjà تضيعهم وتهرسهم باطل، قلت خليهم لها للعيد ان شاء الله الا حيانا ربي. عجبوني عندكم جايين فيهم des couronnes تاج كيما نقولوا. كي كنا صغار كنا نديرو هاد الموديل بزاف، ماشي تاج mais bon هاد الموديل تاع هكا كنا نديروه بزاف. bon هنا الفيديو البنات راها بالمقلوب، لخاطر هنايا قليت البيض باش نفطر انا وسارة. درت شوية تاع زيت زيتون كيما راكم تشوفوا، وقليت هادو زوج حبات تاع بيض. انا presque ما كليتش، انا دقت غير مرة ما قديتش. هنايا c'est bon رحنا كنا لمينا الفاليزه تاعنا، غير فاليزه صغيرة فيها غير nécessaire. رحت البنات direct عند بنت خالي، كانت عارضتنا عندها، قلت بما انه راني رايحة نروح عندها. حطت لنا كل خير ما شاء الله كما راكم تشوفوا، ربي يبارك لها ان شاء الله. لحقنا déjà حنا والقهوة، حطت لنا ال gâteau les pancakes هادو كان دارتهم اختي بالشوكولا، الفاكهة، خير ربي، ربي يبارك لها ويزيد. هنا c'est bon بعد ما بدات دير في الحشا راني نصور لكم هكا لقطات خفاف برك من الحشا. هنا راها دير لنا في المحمر، كانت غادي دير لنا طاجين الجبن من بعد وتفقس يعني البيض من بعد فيه، من بعد البزوز ما بغاوش تسمى ما فقسناش البيض فيه، دوك تشوفوا في la fin. هنا درت la soupe تاني تاع البطاطا راها تطحن فيها، voilà la soupe تاع البطاطا والفرماج درتها معاكم شحال من خطره. وهنا انا راني باغي ندير لهم ال dessert اللي شاركته معكم يعني من قبل في الفيديو سابق، dessert تاع ال flan caramel. بديت نوجد فيه صوالحي. هنا بالمناسبة راني باغي نهضر لكم على هذا الدهان سانتيا شباب بزاف البنات، بنين. انا موالف نخدم غير بصول، بصح هذا شباب يعني داينه للطلي والطهي، شباب بزاف البنات، رخيص على صول وشباب ثاني. بديت اول حاجة نخدم في ال sauce caramel تاعي كما العادة، ندوب السكر من بعد نزيد عليه مغرف دهان والحليب والمايزينا حتى تتقال. ورحت طلعت الشونتي تاعي، كاس شونتي ونص كاس presque تاع حليب، وزدت فوقهم 4 تاع ال flan تاعي caramel. voilà. وهنايا la sauce تاعي كراميل بعد ما دابت راني ندوب فيها حتى تتقال عندي. وبديت درت الطبقة تاعي تاع البسكوي والحليب، وزدت راني ندير في الطبقة الزوجة تاع la crème اللي صنعتها. من بعد زدت فوقها الطبقة الثانية تاع البسكوي. استعملوا اي بسكوي عندكم، هذا بسكوي بنين بزاف، فيه البنه تاع اللوتوس، هو غير رخيصة ماشي لوتوس، شايله فيه بنه شابه. ودرت الطبقة الزوجة ورحت قطعت حبه ونص وقيله هكا جاتني تاع banane، درتها من الفوق، ونروح نكب فوقهم ال sauce caramel تاعي اللي خدمتها. Voilà، ونخلوه يبرد في الفريجيدير، يبغي يبرد غاية باش يحكم روحه، وال sauce caramel تاني تحكم روحها. هنا راح تقلي في الفخيت باش نحطو. Voilà، هي la soupe تاعنا تاع الفروماج والبطاطا. دارت السلطة تاع الكرم والكروطه. انا حطينا كيما قلت لكم المرقه تاعنا بالحمص و les frites واللحم. كنا غادي نفقسوا البيض قلت لكم، وعاود بطلنا على خاطر البزوز ما يبغوش. وشهيه طيبة الحمد لله يا ربي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنايا رانا رحنا c'est bon، بعد ما غسلنا الماعين وكملنا، حطينا شوية dessert، شوية تاع مكسرات، شوية من كلش، شوية تاع تشينا و banane. تشينا راه وقتها راها حلوة وشابه. وجمعنا جماعة شابه، كنت متوحشه جماعة كيما هكا. هنا هبلوني البنات هادو، راني باغي نوريهم لكم. عندكم des assiettes jetables تاع les desserts وهاك، بصح صغيرين صغار بزاف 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 كيما راكم تشوفوا فيهم، قد même pas قد الكف تاع يدي، même pas، يعني باش تحطوا غير شوية شوية ماشي بزاف. في بلاصة ما نحطوا حنا في les sous-tasses تاع القهوة وكاع، جاتنا نيشان. وهنا كمل نهارنا البنات. هذه الغدوة الصباح، أصبحنا وأصبح الملك لله. البنات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. نبدو نهارنا دائما بالصلاة على رسولنا الحبيب. هنا هادو les pancakes اللي بقاو من البارح، دارت وحدين فيهم les زبيب وحدين دارتهم simples. انا كليت بانكيك بشوية تاع شوكولا. ونوري لكم النظرة عندها، هي تاني عندها نظره شابه بزاف، الخضار اكثر من النظرة تاعي. يعني هنا رانا شوية بعاد وما تبانش النظرة كيما من تكون قدامك. هنا سيدي دحو، هذا فوقها سيدي دحو فوقها، يعني نظره شابه بزاف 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 تهبل. والحال صباح شباب، صبحت الشميسه هكا دافيه. الفطور دارت لنا مرقه قواز كما راكم تشوفوا بالبطاطا والبسباس، وقلات ال chou-fleur، chou-fleur وحدين قلاتهم بوكيات هكا كما راكم تشوفوا، وحدين دارتهم خبيزات. Voilà، والسلطة تاع ال betterave. وهذه هي فطرنا وتقهويت. هنا الحشيه ما تقهويت، ما قديت ناكل والو. دارت هذا السلو هنا، غير راني نوري لكم انا ما كليت والو في هذه العشية، كليت morceau صغير تاع خبز برك مع هذيك قهوة كحلة، راسي ضرني. المبصله تاني راها دايرة من فوق العسل، حطت تاني كينا الكاطو على كل انواع، هذا بالقطايف، هذا تاني بالنسلي، على كل انواع. جاو ما شاء الله بنان، مع اني ما كليتش بزاف من البارح برك دقتهم. وهنا رحنا للحشا direct. هاد ال vlog البنات راه غير طياب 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 parce que لا غالب كيما راكم عارفين هاد ال vlog راه فيه 3 ايام وقيله ولا 4 ايام كاع. هنا دارت لنا الزيتون باللحم. هنا كانت لحقت اختها تاني مرت خالي تاني، جمعنا جماعة كبيرة وشابه، يعني كنا واحد 6 ولا 7 تاع بزوز كانوا كاينين والفوضى وكاع، وحنايا الكبار جمعنا جماعة شابه. كون نصيب جماعة كيما هكا انا ما يكملوش. دارت الحريره، دارت لنا الزيتون كيما راكم تشوفوا، سلطة عاودنا سلايط على كل انواع. هنا من بعد في السهرة ال dessert اللي بقى من البارح اللي درناه في رحبه التشينه، هذا تاني dessert عاود دارته بالتخالي. وهنايا كمل نهارنا. وبعد هذا النهار الثالث البنات، هذا هو النهار اللي شورت فيه انا. الصباح نضنا تاني سقدنا الحالة كما راكم تشوفوا، كل واحد قدا بحاجة، واحد يرفد الفراش، واحد انا هنايا رحت نغسل في الماعين، نقيت الحالة والكوزينه كاع. هي هنايا جات نصبت لنا البكبوكه كما نقولوا لها حنايا، الدواره اللي تجي في الكرشه هكا مخيطه. السلطة تاني غسلناها، فطرنا واحد البكبوكه البنات مراكم فيها بعد انا كانت في خاطري. وهنا جيت نوريكم هاد البيجاما شريتها بتخالي اللي كنت عندها لساره، شابه بزاف، qualité تاعها شابه حنينه حامية. نقول لها ربي يخليك وربي يبارك لك ان شاء الله في رزقك وفي وليداتك ان شاء الله يا ربي. نجي نوري لكم لهنايا فطورنا، درنا بكبوكه بالحمص، دارتها مرقه حمراء كما راكم تشوفوا، ثقيلة ميدمه. هنا راها تقطع عنا في البكبوكه، معمره داخل بالروز، طاحنا الكرشه، الريه، كلش في رحبه مع les épices، القزبر، بزاف بزاف تاع الصوالح. المهم جات بنينه. وهنايا دارت تاني سلطة تاع الحشيش بالزيتون، هذاك جابت لنا مرت خالي البارح الزيتون. قلينا les frites، الحمد لله يا ربي، ضفت ضيفه كما قال لكم. تصورت لداري كما كنتوا تشوفوا، كنت في الطريق، جيت غير نوري لكم هذه حاجة تاليه. بيجاما شاتها جدات بنتي، شاتها لبنتي ربي يحفظها ويخليها لها. وشات لها تاني هذا البابوش ولا ما على باليش كيفاش نسموه، شباب بزاف يهبل، انا بعد هذاك هبلني. وهاد البوندانا تاني جاوها شابين ما شاء الله، ربي يحفظها ويخليها لها. وهنايا البنات كمل ال vlog تاعنا، ميرسي.